مجموعة من الصيادين الأوغاد هم أصدقاء أخي. أخذوا يسيرون بلا انقطاع وسط الغاب دون خوف ودون اكتراث، على الأقل هذا ما بدا عليهم. سألتهم وقت أن أنهكني التعب: ألا يكفي هذا القدر؟ فسخروا مني وضحكوا وهم يتصنعون القوة والثبات. مضوا في طريقهم مترقبين يشحذون أسلحتهم، ومضيت أنا خائفا لاهثا، تتعبني الحقيبة التي أحملها، وفي يدي اليمنى يقبع سيف قبلت به بعد أن رفدت هراوة والدي لمدى ثقلها، وحملت في اليسرى درعا لكني مررته إلى أحدهم. بدوا الأوغاد كما لو أنهم سيسيرون إلى الأبد حتى توقفوا أخيرا تحت إحدى الأشجار. أرسلوني أجمع الحطب لكي يشعلوا النار ويعدوا عليها الشراب. حفظت عنهم بعض الأغاني فرحت أرددها أثناء جمعي للحطب. تمايلت راقصا رقصة صائدي آلساء، ورددت كلماتها الشاعرية في زهو وانبساط، ووسط ذلك سمعت جلبة فأوقفت الغناء. تلفت حولي بحذر، السماء صافية والأرض خاوية وأفرع الأشجار ساكنة، ومن على بعد خطوات حيث أتيت أسمع 11 صيادا يتحدثون حديثا عاديا غير مضطرب. إذن ما هي إلا جلبة زائفة، وأنا أقول لنفسي ذلك. علت بالقرب مني صرخة قوية سيبت ركبي ولينت مفاصلي. نظرت تجاه الصوت فوجدته أمامي وفي عيونه شر، كل الشر. تلك المرة الأولى التي أرى فيها أرتمس على قيد الحياة. أحمر اللون، قصير الأرجل رغم ما بها من غلظة، ذو جمجمة غليظة تحجب جزءه الخلفي وتعطي لمن يرى مقدمته فقط انطباعا بأنه كليا عبارة عن جمجمة وحسب. هز رأسه هزات قاسية وضبط رمحه تجاهي حتى أحسسته رغم المسافة بيني وبينه يخترقني. نفث بأنفه نفثات حانقة، أظهر لي أسنانه وعلى وجهه جلية، نظرة غباء. لم أحظى بفرصة للتفكير، وليس التفكير هو ما أريده وإنما الهرب. عدت مسرعا إليهم بكل ما أعطاني الله من قوة في أرجلي. ركض حيوان الأرتمس خلفي يريد الطعن. وصلت حيث يجلس أخي وأصدقائه. سألني أحدهم: ما حدث؟ ما بك؟ أجبته بنبرة من يوشك على البكاء: حيوان الأرتمس خلفي. نظروا جميعا إلى الطريق الخالية ولم يجدوا شيئا، تضاحكوا في صوت واحد. لم تطل ضحكاتهم حتى قاطعها صوت دبيب أرجل ثقيلة في المكان، وعلى الفور أخذ كل واحد منهم موضعا في تشكيل دائري. وجدتني منه في الوسط، نظراتهم فضولية تزرع المكان جيئة وذهابة، أقدامهم على الأرض ثابتة وأسلحتهم في أيديهم. وصل حيوان الأرتمس وحيدا إلينا، وقف أعلى التلة، رفع رأسه إلى السماء فخرجت منه تجاهنا صرخته المعتادة. هرب أقرب حلقات الدائرة من الأرتمس وتبعه البقية كاملين. وجدتني وحيدا في العراء وليس معي سوى حيوان الأرتمس البغيض. وقعت عيناه علي، استفرد بي من دونهم، ضبط رمحه تجاهي، أخذ يركض وأخذت أنا أركض. عدوت ولهثت، لهثت وعدوت، وكدت أموت من الخوف قبل حتى أن يلمسني الأرتمس. في يدي السيف ألقيته عليه دون أن أنظر فلم يصبه بشيء. تسارعت نبضات قلبي عن ذي قبل، تثاقلت أنفاسي أكثر وأكثر، تعثرت بجذع شجرة ملقى على الأرض، سقطت على وجهي وقد شعرت به يتحطم. تثاقل جفناي وأغلق، وبإغلاقهما حل الظلام، ظلام لا يحل إلا على من ينام أو من يموت.